تلاميذي التلاميذ التلميذات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير على خير. اذا نطلب الله انكم تجتهدوا في الايام اللي القليله اللي بقات على نهايه السنه، والتوفيق للجميع ان شاء الله. اذا هنا نشوف معكم التمرين او السؤال الاول. في التمرين الاول اجيب بصحيح او خطا. عندنا هنا واحد مجموعه ديال الاثباتات، اذا نحاولوا نجاوبوا عليها بصحيح او خطا. اذا نشوفوا الاثبات الاول: الف، المرآة منبع ضوئي أولي. إذا غنجاوبو بصحيح أو خطأ. إذا هل المرآة تنتج الضوء؟ إذا المرآة لا تنتج الضوء، إذا ليست بمنبع ضوئي أولي. المنبع الضوئي الأولي هو الذي ينتج الضوء من تلقاء نفسه، كنديرو الدرجة، كنقولو الدرجة هو اللي كيضوي كيشعل. إذا هنا هذا خطأ، هنا نكتبو هنا خطأ. خطأ خطأ. باء، القمر بدرا. اذا ما معنى بدر؟ اذا القمر في الوسط ديال الشهر، يعني داك 13 14 15، يعني في وسط الشهر، اذا كيكون دائري. ملي كيكون دائري اذا كتكون اضاءه قويه، اذا داك هو بدر، كيكون مستدير. اذا القمر بدرا منبع ضوئي ثانوي. نعم، فهو منبع ضوئي ثانوي. ثم شوفوا جيم، المصباح مستقبل ضوئي. إذا شنو قلنا؟ المستقبل الضوئي، الأجسام المستقبلة هي التي تطرأ عليها التغيرات تحت تأثير الضوء، يعني الضوء كتأثر عليها، كتغير في اللون، في الشكل إلى آخره. إذا حنا قرينا في السنة الأولى، يعني مصباح مستقبل، مستقبل، ولكن مستقبل الكهرباء. يعني مستقبل الكهرباء يعني كيخدم بالكهرباء، يعني المصباح اللي درنا فوق البوطه واش غيشعل؟ اذا خصنا نديرو في الكهرباء، يعني نديرو له عمود اذا كان مثلا في شي مصباح جايبي، او نديرو في يعني يكون اتصال الاسلاك الكهرباء، يعني ضروري يخدم باسلاك كهربائيه بالكهرباء، يعني ماشي مستقبل ضوئي، هو مستقبل كهربائي. اذا المصباح مستقبل ضوئي؟ لا، ليس مستقبل ضوئي، خطا. اذا المصباح الا درناه في الضوء ما كيبقى عليه حتى شي تغيير، كيبقى هو هذا. اذا مستقبل ضوئي خطا. اذا شوفوا دابا دابا دال، احادي اللون يتبدد. اذا الخطا، شنو قلنا؟ احادي اللون هو كيكون لون واحد، مفيش عده الوان، لون واحد. اذا درنا في القسم شفنا ان اذا درنا تبدد لون احمر كيخرج احمر، درنا ازرق كيخرج ازرق. اذا احادي اللون يتبدد، لا، خطا، لا يتبدد. اذا نكتب هنا خطا، احادي اللون لا يتبدد. اذا خطا. بعد نشوفوا دابا الاقتراح الاخير: تراكب. اذا وليتي كنقولوش تراكم، تراكب. بعد الدم كيكتبوا راك تراكم، لا، تراكب. تراكب اللي كتجي وحده فوق وحده وحده فوق. اذا تراكب الوان الطيف، اذا شفنا حنا الوان الطيف 7 الوان تستمد يعني من البنفسجي الى الاحمر. اذا تراكب يعني وحده فوق وحده فوق. اذا درنا بتجربه ديال قوس نيوتن، درنا تجيبها في القناه. اذا تراكب الوان الطيف تعطي اللون الابيض. نعم، صحيح. اذا هذا الجواب صحيح. اذا هاد الاقتراحات اذا حنا جاوبنا عليهم صحيح او خطا. اذا غنشوفوا معكم هذا الجدول، باقي التلاميذ كيخطئوا فيها الاوساط انتشار معتم شفاف ونصف شفاف. اذا عندنا الاجسام، خدينا الهواء، مرآة، ورق النسخ، ماء سمكه رقيق. فيه لا مرآة. الى هنا غنشوفوا ضع علامه في الخانه المناسبه. اذا ما يمكنش ندير جوج علامات في نفس الجسم، ما يمكنش يكون مثلا هو شفاف ونصف شفاف في ان واحد، اما شفاف او نصف شفاف. اذا نشوفوا الهواء اذا يمكن رؤيه ما بخلفه، اذا فهو وسط شفاف. اذا الهواء نديروا علامات في شفاف. المرآة، اذا المرآة كنشوف فيها الوجه ديالنا، ولكن ما كنشوفوش شنو موراها، اذا فهي وسط معتم. اذا العلامات في الوسط معتم. ثم عندنا ورق النسخ، اذا الورق اللي كنسخو به الخرائط، بما ان نسخوه بالخرائط كيبين شي حاجه شنو موراه. اذا ولكن ماشي توتالمون، اذا فهو نصف شفاف. الميكرو رأس ما بخلفه يعني ماشي واضح، غير واضح. اذا غيكون نصف شفاف، غنديرو هنا نصف شفاف.
ماشي شفاف. اذا يبقى لنا ماء سمكه رقيق. اذا الماء يمكن يكون شفاف ونصف شفاف ومعتم. اذا سمكه رقيق شفاف، اذا كان يعني مثلا حنا نقولوا شي 90 سنتيم مثلا حتى 1 متر يكون نصف شفاف، اذا كان عده امتار يكون معتم. اذا هنا بما ان الماء سمكه رقيق اذا فهو وسط شفاف. اذا نديرو هنا علامه شي وسط شفاف. اذا هذه هي يعني اوسط التمرين في اوسط الانتشار. باقي بعض الكلام كيخطئوا في اوسط الانتشار. إذا هنا التمرين غنشوفوا خسوف القمر. إذا متى يحدث خسوف القمر؟ إذا يحدث خسوف القمر عندما توجد الأرض بين الشمس والقمر على استقامة واحدة. إذا غنشوفوا هنا متى يكون الخسوف كلي والخسوف جزئي. تابعوا معي. إذا هنا غنشوفوا هنا إذا كان القمر يدور حول الأرض. إذا توجد هنا في هذه منطقة الظل، هذه كتسمى منطقة الظل. إذا هنا كيحدث خسوف كلي للقمر. إذا عندما ينتقل القمر يولي هنايا، ما يبقاش هنا، غادي يرجع هنا. إذا هنا خرج من منطقة الظل، إذا دخل في منطقة شبه الظل. إذا هنا غادي يحدث خسوف جزئي. ونستمروا من بعد إذا وصل هنايا. إذا في هذه الحالة صافي القمر خرج من الخسوف نهائيا، ما بقاش في الخسوف. هذا هي خسوف القمر. هنا غناخذ معكم تمرين في العلبة المظلمة. إذا خدينا يعني جوج حالات، إذا الحالة الأولى هذه الحالة الثانية نفس يعني تجيبها بنفس العلبة، يعني عندها لي ميم ديمونسيون، يعني نفس الطول يعني عفوا العلبة يعني تكون مستطيلة أو مكعبة، المهم عندها نفس الأبعاد. إلا كانت مكعبة عندها الحروف كيف يعني الضلع كلها متساوية، ولا كانت يعني مستطيلة يكون الطول يعني نفس العلبة، يعني ما نغيروهاش. إذا شنو غادي نغيرو هنا؟ غادي ناخدو نفس الحجاب، هاد فتحة العلبة ناخدو نفس الفتحة اللي هنا، هي نفسها نفس القطر، فتحات في الحالة 1 والحالة 2 نفس الفتحة. اللي غنغيرو هي المسافة ما بين الشمعة وما بين الحجاب. إذا غناخدو مثلا الشمعة هنا قريبة، أنا سمع هنا حداكم، إذا ناخدو الشمعة قريبة من فتحة الحجاب، وهنا في هذه الحالة غادي ناخدو الشمعة غادي نبعدوها على فتحة الحجاب، غنبعدوها شوية. نبعدوها من بعد نبعد الكاميرا نوريكم ان هنا شوفي لاحظوا. اذا ما عندهمش يعني نفس البعد. اذا هذه درناها قريبه من العلبه، الاخرى درناها بعيده. اذا غادي نخدم بلا مسطره، سمحوا لي حيت شاده البورطابل بيدي، السيبور خليته في المدرسه معليش. اذا ناخذها بيدي غندوز الشعاع من النيشان من داك الفتحه، ياك نيشان مع الفتحه، لان العلبه راه كتكون موسط معتمه معايا بحال هكا. طاح لكم التمرين بحال هذا بحال. اذا هنايا غادي تكون كما شفنا في التجربه قناه. اذا لهب الشمعه يعني لهب الشمعه داك لافلام ديالها، اذا الصوره مقلوبه. اذا هنا غادي ندير نفس الحاله، ولو اني ما بعدتهاش بزاف، تقريبا شويش اللي ما بانت شي غنعاودها. اذا دوزنا هذه من هنا، هذه ندوزوها الفوق، عاوتاني ناخذ من هذه النقطه الفوق هكا، ناخذ من هذه ندوزوها هكا. اذا نديرو لا كومباريزون، يعني تقريبا جاو بحال تقريبا ما بينش الفرق كبير، ولكن باين كومين. اذا كتلاحظوا ان هذه الصوره هذه كبر من هذه، ولا زدت الشمعه مثلا زدت بعدتها مثلا وصلت حتى لهنا، الصوره غادي تصغر. كل ما بعدت الصوره اللي حصلوا عليها على الشاشه، يعني لان هذا الوسط النصف شفاف قلنا هو الوسط نصف شفاف، هذيك هي الشاشه، اذا الصوره تصغر. اذا هذه طريقه باش نحصل على الصوره مقلوبه. علاش كتعطينا صوره مقلوبه؟ لان الضوء ينتشر وفق
خطوط مستقيميه. داكشي اش كيعطينا الصوره مقلوبه، مبدا انتشار مستقيم للضوء كما راينا في الدرس. هذه الطريقه. نشوف معكم الان تمرين اخر. اذا في سؤال واحد: احسب المسافه التي يقطعها الضوء في مده دقيقتين. اذا غنكتبوا علاقه ديال سرعه الضوء. اذا كنعرفوا ان سرعه الضوء في لا فيتاس تساوي 300 الف كيلومتر في الثانيه بار سكوند، 300,000 كيلومتر بار سكوند. اذا حنا كنعرفوا ان العلاقه في، اجي نكمل معكم هنايا. اذا غنكتبوا العلاقه في تساوي السرعه تساوي المسافه تقسيم المده. اذا حنا نقلبوا على المسافه على ديستانس، اذا دي تساوي في في تي. اذا دي تساوي هذه في هذه. اذا حنا عندنا في التمرين عارفين ديجا في الدرس ان السرعه بحال قلنا هي، اذا 300,000 غنكتبوا 300,000 كيلومتر في الثانيه، ياك؟ غنضربوها فاش غنضربوها في دقيقتين، لان التمرين قال لك دقيقتين. اذا احسب يعني المسافه يعني اللي قطع الضوء في مده دقيقتين. اذا غنكتبو هنا مضروبه في 2 دي مينوت. اذا هنا ما يمكنناش نديرو هاد عمليه الضرب لان هذه دقائق دقيقه، وهنا كاينه سكوند ثانيه. اذا هذه نحولوها لسكوند ثانيه. اذا كنضربوها في 60. اذا نكمل معكم. اذا تساوي 300,000. دابا نحيد داك الوحدات لان انا عرفت شنو غادي ندير. غنحيد الوحدات نضربها في 2 ثم نضربها في 60 باش تحول للثانيه، نلقاو الريزولطا في الثانيه. اذا كالكيلومونطال. اذا نضربوا هذه جوج في 6 شحال؟ 12. اذا 12 كنضربوها في 3 هي 36. دي تساوي 36 هكاك. اذا هنا 36 ضربنا غير هاد الاعداد. دابا نجمعوا الاصفار. هنا 1 2 3 4 5. هنا 6 غنديروا فيه 10 أس 6 سكوند. هنا نقطه هي 36. دابا نقراو قراءه يعني عد العدد. يعني نقولوا 36 10 أس 6 شنو هي مليون. اذا 36 مليون دقيقه 36 مليون سكوند ثانيه. اذا المسافه عفوا ولا لا كندير هنا انا باقا ما فطرتش عفوا كيلومتر باردون، لان انا اختزلنا في الثانيه لا ديستونس تعرفوني باقا فيا الناس. يلا فقت سبقتكم نتوما الاولى عاد غنمشي نفطر. اذا هنا الكيلومتر ماشي السكوند. اذا هنا المسافه. اذا 36 مليون كيلومتر. 36 مليون كيلومتر هي المسافة اللي قطعها الضوء خلال دقيقتين. هذه الطريقة. إذا ولا تعطى لكم في التمرين بالثانية مثلا، عطاكم بالثانية سي با لابين باش تضربوا في 60. إذا غير تعطى لكم بالدقيقة لا تضربوا في 60. أما عطاتكم بالثانية كتضربوا نيشان داك الثواني اللي تعطاو لكم. هادشي اللي كاين. غنمشي نفطر دابا.